السلام عليكم إخواني وأحبتي متابعي دار العلاج أو عبر صفحة الفيسبوك أو عبر واتساب. بما أنه دخلنا بموسم الشتوية وحالات الرشح والقريب والإنفلونزا أيا كانت المسميات، اليوم حابب أشارككم بمعلومة قيمة جدا ومعلومة رائعة جدا وخاصة بحالات السعال، سواء السعال الجاف أو السعال المرافق بالبلغم. العلاج على الشكل التالي، وتتفاجأ أن المادة هي مادة منزلية. العلاج على الشكل التالي: نغلي كاس مي مقدار كاس كبير طبعا. بعد الغليان تجيب 9 ورقات من ورق الغار، هو عبارة عن ورق الغار العلاج. 9 ورقات من ورق الغار وتحطها بهالمي، تخدرها ما يقارب 10 دقائق. بعد 10 دقائق تصفي المحلول الناتج عندك وتجيب ليمونة واحدة، تعصر نصف ليمونة على هالكاس اللي جهزته. تحرك المزيج بشكل جيد. الاستخدام على الشكل التالي: بالنسبة للكبار ملعقة طعام يوميا 3 مرات قبل الطعام، ملعقة كبيرة 3 مرات يوميا قبل الطعام. بالنسبة للصغار والصغار من عمر 12 سنة وما دون، الصغار ملعقة صغيرة صباحا ومساء قبل الطعام. طبعا انت بدك تنتبه للنقطة انه انا اجهز مقدار ما يوم كامل فقط، ما اجهز مقدار يومين وثلاث واربعة، لانه بعض الاعشاب غير قابلة للتخزين بعد ما تنحل بالمي. العلاج هذا رائع جدا بموسم الشتاء، رائع جدا لأمراض الرشح، رائع جدا للسعال الحاد سواء جاف أو مع بلغم، رائع جدا لضيق الصدر، رائع جدا لأمور الحرارة ولأمور الالتهابات. العلاج آمن ومعتمد عندي بدار العلاج وما له أي أضرار جانبية. أتمنى الشفاء والعافية والفائدة للجميع.